اللهم يا مصرف القلوب اصرف قلوبنا إلى طاعتك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين واحم حوزة الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم كن لإخواننا المستضعفين من المؤمنين والمسلمين في كل مكان، اللهم كن لهم عونا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم إنك قلت وقولك الحق ألا إن نصر الله قريب. اللهم إنا نسألك لهم فرجا عاجلا ونصرا قريبا. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا.